اسمي آلاء الزهوري، عمري 24 سنة، من سوريا. أنا عضو من أعضاء فريق ال jellyfish. ال jellyfish هو مشروع بيئي واجتماعي، هدفه سحب أكياس البلاستيك أو حماية البيئة من خطر أكياس البلاستيك المستخدمة يلي بنرميها بالزبالة أو بتطير بالهواء. بنفس الوقت مشروعنا هدفه مساعدة اللاجئات السوريات بشكل خاص والسيدات بشكل عام يلي عندهم هن حرفة معينة يلي هي حرفة الكروشيه. jellyfish بيقوم على تحويل أكياس البلاستيك المستخدمة بعد ما نجمعها وننظفها ونغسلها، منقصها بطريقة معينة ومنحولها لمنتجات مثل ما نكون شايفين، بنقدر نستفيد منها بحياتنا اليومية. نحن ضمن مشروع ال jellyfish نحن بنجمع الأكياس البلاستيك من أصدقائنا، جيراننا، الأشخاص يلي تعرفوا علينا على صفحات الفيسبوك أو بالمعارض. بنجمع الأكياس يلي هن مانن بحاجة إلها، بدل ما يرموا هاي الأكياس بيجمعوا لنا إياها وبيعطونا إياها. بعدين بنجيبهم للسيدات يلي هن عم يشتغلوا معنا، بينظفون، بيغسلون، وبعدين بنقصهم بالمقص، بنحولهم لخيطان، بصيروا خيط واحد هنن. وبعدين بنقوم بالسنارة بطريقة الكروشيه بيشتغلون يدويا. فهي حرفة يدوية، وهي هي طريقة الشغل تبعنا ضمن ال jellyfish. نحن بعد مشاركتنا بمشروع المشغل أو فزنا بجائزة 3000 يورو، حاليا نحن أو هيدي جائزة عم تفيدنا لنقوم بتوسيع المشروع، بتوسيع العمل تبعنا، من حيث نقوم بتدريب سيدات أكثر، نزيد عدد السيدات، أو نعمل شراكات مع منظمات تانية ليأمنوا لنا أكياس البلاستيك المستخدمة بشكل دائم. فهيدي الجائزة نحن كتير أثرت علينا وفادتنا بنفس الوقت لنقدر نكبر نحن شغلنا أكتر. طبعا نحن من أهدافنا ك jellyfish، هدفنا الرئيسي هو نحن نسحب أكبر كمية أكياس بلاستيك مستخدمة، حتى لأنه هيدي الأكياس اللي عم نستخدمها نحن هي أساساً بتأثر بشكل سلبي على المجتمع يلي نحن عم نعيش فيه، عم تأثر علينا نحن وبنفس الوقت عم تأثر على الطبيعة يلي نحن فيها. فنحن من أهدافنا نسحب أكبر كمية أكياس بلاستيك. بنفس الوقت هدفنا نساعد السيدات نوسع شغلنا أكتر، طبعا من حيث انه نضم للمشروع سيدات عندهم هيدي الحرفة، بحيث انه يكون عم يزيد العدد السيدات اللي عم يشتغلوا معنا ليستفادوا. بنفس الوقت عنا هدف انه نوصل نحن بمبيعاتنا ضمن لبنان ولخارج لبنان، لأوروبا، أمريكا، يصير عنا مردود أو دخل أكتر، لأنه نحن المبيعات يلي منبيعها هي بنفس الوقت عم تكون عم تأثر علينا من ناحية تانية اللي هي ناحية عملية الإنتاج، عملية السيدات يلي عم يستفادوا من هيدا الشيء. منار الزهوري، بشتغل بال jellyfish، إلي 2.5 سنة عم اشتغل فيه، وحققت أهداف كتير الحمد لله كبيرة. استفدت ماليا، واستفدت اني تعلمت وزادت خبرتي اكثر من الاول، وهلا عم اشتغل انه اصير استلم من الاشخاص، وحتى يعني انه في سيدات عم يجوا لعندي اعلمهم، اني استفدت من المشروع كثير منيح.